السلام عليكم الاولاد، بوسعاده وبوسعاده كالعادة في réaction جديده. ماسيطا يهبط لنا track اسمه برا روح ثلاثه. مازلنا ماشيين، تحسها série، فهمتني؟ Guns and Windows، فهمتني؟ série معروفة هذه، انت ما تعرفهاش. حسيلو الاولاد قالوا لي راهو clash. ال track في 58 دقيقه، عامل 9700 vues. قول 10000. صحيت، نمشيو نسمعوا ماسيتا اش قال وفي شكون يكلاشي وشنو هي المشكلة اللي عنده بالضبط ومع شكون. Let's go my man. اخر حاجة تسال عليها مع شكون، مش صحيت، هو تلفت، عرفت نتاع خش واكله بعضها يا حفله، إيه يلا إيه، فهمتني؟ Let's go. حق حق والحق اللي قالوا والله، شكون صدق كي نتقوك العالم والله، كي تعري وتوري مش يقولوا يا تبارك الله، يقولوا فلان ماهوش راجل بنته طلعت الله الله. حق حق والحق اللي قالوا والله، شكون صدق كي نتقوك العالم والله، كي تغنيش تقري وراك الذر حسبها مرة، باقي لغة حرقة وشيخة فسد ونبدل بر. ماسيتا يا ماسيتا. برا روح برا روح برا روح. شح يلبس شح يلبس. بنروح قوم بنروح. بتاعنا مين شح يلبس. قول ماسيتا قول، عنده مديدة غايبة. انا اللي عنده شهر التالي هبط هو وجونيور. ايوه. لماس بالصح يا 2003. تعديها لنا track كامل تشوحير ولا فهمتش حتى يعني 2003 يا rap algérien رواد بلاد. oui شني هذا؟ عنبة. لكان شفتوه معرش ما تلوموش، لكان كي يحكي طرش ما تلوموش. كان شفتوها معرش ما تلوموهوش، وكان شفتوها مطرش. لكان شفتوه معرش ما تلوموش، لكان كي يحكي طرش ما تلوموش. قلبه ابيض غير لابوش، بينو كابر في المليون انت كبرتي في la touche ما تلوموش. هذاك قلبه ابيض غير ما تلوموش، هو فمه معناه غير la bouche، غير عنده la bouche، فهمتني؟ يقول بركة يا قلبه ابيض غير la bouche، بينو كابر في المليون انت كبرتي في la touche ما تلوموهوش. اني كابر في المليون وانت كابر في la touche، شنو هي؟ معناها يحكي في الوسط وانت كابر في ال touche، شنو هي؟ ظهر لي كيكا بلعوا نايض ب les effets، شبع ضربت في ظهري خو ما عندي les épaules، في راسي طيارات وراسي معبي كي ال CV، وعبالي زماني قري وحشوها في les écoles، وضحكه نمدو فيها حسب ال beat. على بالي ال beat. اسمع انت ال punchline يا bro. ال beat. اسمع ال beat. على بالي الزمان يقري وحشوهن في l'école ولا كيفاش؟ اسمعني يا شخير. عبيك ال CV وعبالي زمان يقري وحشوها في les écoles، وضحك. على بالي الزمان يقري يدي في l'école ما علمونا شيء، يدي الزمان اللي يقري عشخية عشخية الزمان اللي يقري. كنمدو فيها حسب الشيخة حسب الراس وحسب بالي زمان يقري وحشوها في les écoles، وضحك نمدو فيها حسب الشيخة حسب الراس وحسب الضيقة حسب الطاس، وحسوا بينا جت في الراس وداري ويني ناسي ناس وناسي بونا كاراكاس، ومالي انا ماري وانا ماروكينا كاريداس. تشبيك لماس كتبيسة كتباسة ماري وانا ماراكاس اخونا ايه لماس ولا حسب الشيخة حسب الراس وحسب الضيقة حسب الطاس، وحسوا بينا جت في الراس وداري ويني ناسي ناس وناسي بونا كاراكاس، ومالي انا ماري وانا ماروكينا كاريداس. ماروكينا ماروكينا اخونا اخونا ايش بك عملت لك؟ ما كانش وتفوت اي وتصحى منها طول ما فاهم شيء اي، اما يحبوك قليل الجهد يموت اي، شعلها تطفى تحس بروحك حي اي، الضحكة في عيني تطفى قوت قوت عيني في الظلمة وراسي في دبي موتوا بالعين وما يقتلنا قوت الكور يحب يروح وانا نقول له زيد شوي. نموتوا بالعين وشنية ما يقتلنا شنية؟ موتوا بالعين وما يقتلنا قوت ما يقتلنا قوت شنية؟ ما يقتلنا بالعين وما يقتلنا قوت. ايش معناها ما يقتلنا قوت؟ القوت القوت يعني قوت يومي ولا قوة، ما تقتلناش بالقوة. عيني في الظلمة وراسي في دبي موتوا بالعين وما يقتلنا قوت الكور يحب يروح وانا نقول له زيد شوي، نعرف الامور فاقل وباللي ما تحبوناش ما تحبوناش وديروا كيفنا في الخفاء، ونفسي مريضة من المعيشة. ما يحبوناش ويديروا كيفنا في الخفاء، ما يحبوناش يتفرجوا فينا في الخفاء، ما يحبوناش اما يتفرجوا فينا ويتبعونا، وسبحان الله يعايرونا باللي قاعدين نقولوا فيه في فيديوهاتنا. كيفاش عرف؟ الله اعلم، الله اعلم. اني عامل روحي ما في باليش بيك تتفرج فيا، اني عامل روحي اني مانيش فايق، اني مانيش فايق. انت غبي معناه مشلق على الاخر. كاش عرفت اللي احنا غلطنا في كلمة مثلا so cheap؟ كيفاش عرفت؟ كيفاش؟ تعال كي تطلع تعايرني بها انت تقول لي كلمة so cheap ما عرفتش تقولها، انت كيفاش عرفت؟ انت تتفرج. نطول ال réaction عشقي ياسر انتاج عشقي خوتنا الجزائرية ما يسالش، ما عنابه بالتحديد ما يقلقوش من والله كي نضرب ساعتين نحكي يدي تفرجوا فيا. حتى احنا والله حتى اخونا والله عيشة بلا حناشة بتكون راجل ما فيها فلسفة، بتكون راجل ما فيها باس. واسمع ال vibe اللي مريضة بالمعيشة بلا حناشة بتكون راجل ما فيها فلسفة، وانا صابرين و l'avenir في السيبلة، ربي يجيب الخير ندير الخير وربي يجيب لي ساعات نلعبها ناسي وهم حبوني نسيت لا همي يفوت الشمس تغيب وانا jamais تغيب ومين بديت ايه نسمعوا عاد باهية نلعبها ناسي وهم حبوني نسيت لا همي يفوت الشمس تغيب وانا jamais تغيب ومين بديت انا غلط و jamais نسيت اللي انسانة وإذا عملتي معايا العيبة وما ننساها يعدي يوم سنة وانا راسي دور وفاهم اللي ولد الشعب وباقي غير يزيد يسوفري واللي كانوا معانا من الاول وشافوا la misère يدور زمان الضحكة تجي ونديرو ساعة فوتنا يدور الزمان والضحكة تجي ونديرو ساعة. طموحي ساعة bro ما فهمتهاش يعني هذه ونديرو ساعة. قلبنا كلش راح وباقي cicatrices وانا النية بيضة اللي خلتني souffrir عايش في الفضاء من الأرضية الثالثة يداوي بالكحول عايش في الفضاء من الأرضية الثالثة من الأرضية الثالثة souffrir عايش في الفضاء من الأرضية الثالثة يداوي بالكحول من الجراح تاع l'état جاي تعبي قرعة عبينا لك باليطا هكا ويبقى راسك جاي تعبي قرعة عبينا لك باليتا. شنو هي الباليتا؟ كل من الجراح تاع l'état جاي تعبي قرعة قرعة هي الدبوسة عبينا لك باليطا هكا ويبقى راسك فارش يا اخي كاريتا لغة جديدة وسط الحي نعرفوها انما كلينا في نفس الطبسي درك انتم. بالله ريتو لاحظتوا كيفاش يعمل ضربة كلمة بالعربية فصحى بالعربية فصحى لاحظناها انما يا إنما هو لم يرد أن نعزوه بالعزة فالعزة عفزت على رأسه. يا إلهي ما هذا؟ لغة جديدة وسط الحي نعرفوها إنما كلينا في نفس الطبسي درك انتم تشموا فيه وضحكة الصفرة جبنا فيه. درا شنو عملنا في نفس الطبسي؟ كلينا فرد طبسي اللي انتم تشموا فيه. أوه فرد صحن. كلينا فرد صحن اللي انتم تشموا فيه. انما كلينا في نفس الطبسي درك انتم تشموا فيه وضحكة الصفرة جبنا في جهنم الضحكة مضرة بصحة بكيني وجه المفيد سيدي حلمي ضاع غير ارواح احلم في الضحكة مضرة بالصحة ما هي مش صحيحة تعبير مجازي. الضحكة مضرة بالصحة شنو قال بعدها؟ الضحكة مضرة بالصحة بكيني وجه المفيد سيدي بكيني وهات المفيد ولا حاجة هيك. حلمي ضاع غير ارواح احلم في بلاصتي واعطيني رقده في سريرك سيدي حلمي ضاع اجا احلم في بلاصتي واعطيني رقده في سريرك. هلا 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 تعالى بص صحيح. عرفت على شكون ماشية؟ نتاع الفقير متهني البال والغنية خويا ديما بالو مشت ميسالش خلنا تشتت اني في بلاستيك اعطيني النقود وخليني خويا على اعصابي ومانيش متهني. من بينك تمركز حيبي من صبعي والله ما نديرك غرقة في كاس مساجين عاطفة بلا سنجين وسينما عنا بسندي بادو مخلي البلاد وراكب موجة تعطيني البليستي في الدرابو تاع الدنمارك خبي راسك تحت الكنابين برا الحقيقة توجع توجع. خبي راسك تحت الكنابي الحقيقة توجع. وراكب الموجة معناها ولد الشعب سندباد وراكب الموجة شقلب حر bro. وما ضنيتش تستنيني عمري راح وانا condamné واحد ما حكالي شفت بعيني اصحى la maison d'arrêt وما ضنيتش تستنيني عمري راح وانا condamné واحد ما حكالي شفت بعيني اصحى la maison d'arrêt ومين بديت انا طرت و jamais نسيت اللي انسانة وإذا عملتي معايا العيبة وما ننساها. ال refrain حكاية برجولية كيفاش 4 بيران vibe ولا قديش من بار بعتلي بدلك 4 يعدي يوم سنة وانا راسي دور وفاهم باللي ولد الشعب وباقي غير يزيد يسوفري واللي كانوا معانا من الاول وشافوا la misère يدور زمان الضحكة تجي ونديرو ساعة. كلش راح وباقي cicatrice، وانا نية بيضة اللي خلتني souffrir. لهنا كي يطيح الليل تخرج الغوال والخوال والاخوات والخيال في الخوا والخبط وصوت الخدمي والخلخال. عنابة يا دولة. عنابة يا دولة. عنابه يا دولة. با صاحبي. حوتي شرمالي خويا ماسيتا ماسيتا ايه ماسيتا. هذا يا خويا ماسيتا اللي نشيخ عليه. track ماهوش clash الاولاد، track شوية فيه تطيش لغة. صحيت. اللي يجي قدو يلبس. صحيت. ايجو. فصل وقيس. لا. تعال بص. صحيت فما تلويح كلاب، اما ماهوش track مباشر، diss track مباشر لشكون انا قلت. خدمة track officiel. نحب اني التسمية، نحب التسمية. سمي لي حكيم، سمي لي عبدو، سميني يوبي. يا هو يوبي لاماس جوهم بيه. هو اصله لاماس تحسه بعيد مش هو في العجة. ايه هو مش مجبود فهمتني، اما ميسالش. عرفتك اللي تجي من البعيد تجري تلقى جماعة ولاد حومتك ياكلوا في العجة، لازمك تقعمز وتاكل العجة باش يولي مي وملح، وباش بوسعادة زاد ياكل معاكم العجة ويملي مي وملح فهمتني. فكالصحن اللي يشموا فيه. صحيح كالصحن هذاك هو. رايك في ال track اخونا؟ اش كنا نحكي معناتها؟ لا track مزيان، track وال beat حكاية. ال beat حكاية. ال beat حكاية. وال vibe حكاية. اخويا ربي يبارك له اللي يعمل لي ال beat وربي يحجب عليك ويقص صوابعك bro. شنو؟ مش normal. كيفاش ادي لعنه كيفاش مع بعض ما يجيش مع بعض. ربي يحجب عليك ويقص صوابعك. ما باش ما تمشيش فيه يقص صوابعك، يجنب صوابعك bro. هو انت ما فهمتش التكنيك اللي عمله لك هيك باش كان في المستقبل اخويا صارت لك حاجة ولا حاجة ما تقولش صحيح. لا تقولش خذاني باهي هكا هو داعي عليك فهمتني. ال beat حكاية. حكاية هو الكل ال track الكل حكاية. حتى ال refrain ات ظهر لي من اليوتيوب اخونا ال track، خاطر حطه officiel vidéo كهو مش officiel music، معناها كان من اليوتيوب الواحد يجنب صواب ولا عم normal. هات نشوفوا احنا في لاماس حط كان كونتوات وتيك توك وانستغرام ربي يعرفوا ما ينفع حد. ما ينفع حد. حقار. لا distribution لا شوي. حقار. digital شبكة يا احنا شبكة اخويا فهمتني. احلى ناسي احلى شبكة شو كبي ال copyright احلى ناسي شبكة بسعادة كالعادة تسحق حاجة غير الفلوس تجمع علينا تلا في الانستغرام. bye bye. حق والحق اللي قالوا والله شكون صدق كي نتقوك العالم الله. كي تعري وتوري مش يقولوا تبارك الله، يقولوا فلان ماهوش راجل بنته طلعت الله الله. حق والحق اللي قالوا والله شكون صدق كي نتقوك العالم الله. كي تغنيش تقري وراك تذر حسبها مرة، باقي لغة حرقة وشيخة فسد ونبدل برا.